بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وإمام المرسلين والمتقين محمد وعلى آله وأصحابه وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، نحن نتشرف باستقبال هؤلاء الضيوف الكرام الذين شرفونا من المملكة العزيزة التي كنا كل واحد منا يتشوق إلى زيارة هذه المملكة العظيمة التي لا تساويها أي مملكة في هذه الدنيا. ولذلك أيها الإخوان، يجب علينا أن نشكر الله سبحانه وتعالى على أنه أرسل إلينا هؤلاء الضيوف الذين هم من سكان ومن أهل هذه المملكة العزيزة التي لا تساويها أي مملكة في هذه الدنيا وفي أي مكان آخر. لذلك أيها الإخوان، يجب علينا أن نشكرهم على هذه الكلمة التي ألقوها في هذه المناسبة ونستفيد منها ثم نعمل بها، يعني أن نتأكد أننا سوف نعمل بهذه الكلمات التي مرت علينا عن طريق هؤلاء العلماء الكرام الذين كنا بحاجة أشد إلى أن نستمع إلى هذه الكلمات ونعمل بها وننفذها في حياتنا التي نعيشها في هذه الجامعة العظيمة. يجب علينا أيها الإخوان أن نكون شاكرين لله سبحانه وتعالى بأنه سبحانه وتعالى قد أرسل إلينا هؤلاء العلماء الكرام الذين لا يمكن الحصول عليهم ولا يمكن أن نفوز بزيارتهم باستماع كلماتهم بسهولة أيها الإخوان. فهذا الله سبحانه وتعالى سهل علينا الاستماع إلى هذه الكلمات الكريمة العظيمة والجلوس معهم ورؤية محياهم في هذا المسجد الذي هو مسجد ندوة العلماء وهو قائم منذ أن بنيت ندوة العلماء قبل قرن ونصف قرن. هذه المدرسة هذه الندوة إنما هي قائمة منذ مدة طويلة، وقد خرجت كثيرا طائفة كبيرة من العلماء الكرام الذين هم نشروا الإسلام في معناه الصحيح في كل مكان وفي كل زمان. هذه الجلسة اليوم جلسة النادي العربي. النادي العربي كما تعرفون هي للتمرين على الخطابة للطلاب الذين هم يأتون هنا. فهذه أول حفلة للنادي العربي لهذا العام، ونحن نشكر الله سبحانه وتعالى أنه أتاح لنا هذه الفرصة الكريمة لافتتاح النادي العربي كذلك، ولنستمع من هؤلاء الناس هذه الكلمات الكريمة العظيمة الجليلة حتى نعمل به ونسوق حياتنا في قالب هذه الكلمات التي صدرت وألقاها ضيوفنا الكرام. فنرجو الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لذلك إن شاء الله تبارك وتعالى. ونحن نعهد أننا سوف نعمل بهذه الكلمات بهذه التوصيات التي ألقوها إلينا، سوف نعمل به ونسوق حياتنا في قالب هذه الكلمات الكريمة بإذن الله تبارك وتعالى.
تعالوا يا الإخوان ندعو الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وفق هذه الكلمات التي صدرت من هؤلاء العلماء الكرام. ربنا تقبل منا، نرجو منكم أن تدعوا لنا وتدعوا لجميع هؤلاء الطلاب أن يتخرجوا من هنا علماء في علماء معلمين، علماء معلمين للناس، معلمين الدين الصحيح ومبعدين إياهم عن كل بدعة وكل ما لا يتفق مع الإسلام أو مع عزة الإسلام في أي حال من الأحوال. فنرجو منكم الدعاء يا الإخوان حتى نستفيد من هذا الدعاء إن شاء الله تبارك وتعالى. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جمعنا في هذا اليوم المبارك في هذه الجامعة، فله الحمد وله الشكر وله الثناء الحسن. نشكره الوهاب، نشكره الرحيم، نشكره اللطيف، نشكره الوهاب الذي وهب لنا هذا الخير الذي هو الإسلام. نشكر سبحانه وتعالى اللطيف الذي لطف بنا، نشكره سبحانه وتعالى العظيم الذي رفع من شأننا هذه الأمة. فإننا نسأل الله سبحانه وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يجمعنا وإياكم في جنات النعيم التي هي رضانا والتي هي مقصدنا والتي هي مبتغانا، وأن يغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمن هو حق علينا. كما نسأله سبحانه وتعالى أن يثبتنا على الحق الذي عرفناه، نسأل سبحانه وتعالى أن يثبتنا على الحق الذي عرفناه، نسأل سبحانه وتعالى أن يثبتنا على الحق الذي عرفناه، وأن يلهمنا رشدنا، وأن يلهمنا رشدنا، فالرشد هو أساسنا يا الله. فأسأل الله لنا ولكم السعادة والتوفيق في الدنيا وفي الآخرة. كما أسأله سبحانه وتعالى الذي وفقكم إلى هذه الجامعة المباركة التي هي امتازت في أنحاء العالم الإسلامي كله، أن يرزقني ويرزقكم العمل بما تلقيناه. فالشكر له سبحانه وتعالى. فلهذا نحن في هذا اليوم المبارك أدعو الله سبحانه وتعالى لي ولكم ولسائر المسلمين وللمشايخ الذين مروا على هذه المدرسة من دون عدد، نسأل الله تعالى أن يغفر لهم وأن يرحمهم وأن يجزيهم الجزاء الأوفى. إن الله سبحانه وتعالى وهو العليم الذي قد جمع هذه القلوب الطيبة، قد جمع هذه النفوس الطيبة، أن يجمعها في جنات النعيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.